ليك عم تحوص عدد كنا علينا رئيس. ما بدك تنزلنا راب؟ ممكن، why not. يعني أنا منفتح لجميع الأنماط الموسيقية. شو سر كثافة تانك؟ لا ما بعطي أسراري لحدا. شو سر انك حليان بتكذبوا علي؟ هلا ال 25,000 اللي حاضرين ال live أكتر من live فنان عالمي. أنا صح أنا صرت عالمي، لسه مش عم بتعود، روح علي. يورينا الله اللي خلقكم، شو بحبكم أنا، شو حب وحنان. كأنك سحبت على بس ما تفل. لا بدنا ننزل بس ما تفل على المنصات الصوتية وبالمناطق، وحنولعها بدبي وبس، حنولعها بدبي ريس. عيني يا برهوم. مساك يا حسون. تتذكر وقت كنا 2000 حدا بال live؟ تذكر ريس. هلا نحن الحمد لله رب العالمين بفضل الله وانتو في رأس الهرم وفي أنجح مكان خلقه الله ومحل كتير منيح، الحمد لله رب العالمين. ما تسألوني شو شعورك وانت فنان عالمي، شو شعوركم انتو الحمادات؟ هي اللي بنروح على ألمانيا بتخربوها، بنروح على أمريكا بتخربوها، بننزل نعمل حفلة بقطر هيك افتتاح، مو حفلة افتتاح، بتخربوها انتو القصة كلها. وتغني لنا. أنا برأيي تاخد رقمي، أنا برأيي تاخد رقمي وتصير فيه. شوفي شوفي كأني عم بشتغل كنت بالبناء. بحسكن من أهل البيت، يعني إنه خلص ما حلبس أي حاجة وأطلع، افتح لهم live. مع إنه أنا بشوفكن بالحفلات انتو نفسكن بظبط حالي وبركز، إنه بال live لا، live انتو منا وفينا. ليه أداني كبرانين ريس؟ شو في؟ قاعد يتنمر علي، تنمرت أنا على حالي. اختصروا، ايه اختصروا تنمر. بدنا محتوى شي بالعيد. اخوي انتو اعلام اصفر ولا fans؟ ارسوا على بر. بتنشروا فضايحي ولا بتحبوني؟ ليش شعرك منكوش؟ امتى كان مرتب؟ كرشك كبران؟ لا والله، لا والله، خزان حزان يا اسطى. شوفوا حياة المرتبين واللي بيتمرنوا هيك. شامي أنفك صاير أعوج. إيه لأنه بعيد ميلادي نطيت بالمسبح على وجهي عم انطعج أنفي. بس هو هيك بينطعج الأنف، هي ما دخلك فيها، هي تحمست طعج أنفي. طيب أول جائزة بناخدها وبنطلع بالمهرجان بدنا ناخدها، بدنا نقول آسف حمادات مش مزبط شعراتي، لأنه أمي تقبلت بس انتو لسه ما تقبلتوا. قد هيك كبرانين. كيف انطعج أنفك؟ تحمست، كنت عم بعيد ميلادي وتحمست، نطيت من المسبح على وشي عم انطعج أنفي. أخوي خزان حزان. اذا انا بخطب ولا بتجوز، لا تقتلوني وتقتلوه. محمد شرسين. انتو بين بعضكن يا من تراني فاتح المشاكل. عبود كيف شفت قطر؟ بعيوني. من اكثر الاماكن اللي بنبسط بس روح عليها وبحب محبة الناس فيها هي قطر صدقا. بتعرف قد ايه بنحبك، بموت عليكم حبيبي يا فادي يا ورن اللي خلقك. ودولي صوت محبوبي دولي. الأردن قريبا عندي زيارة لإلها، بستمد قوتي منك والله، والله يورني اللي خلقك وأنا بستمد قوتي منكم. هي اسمها علاقة استمدادية تخلق عندما يكون في نقص في الاستمداد في العلاقات العامة الدنيوية، فنبحث عن أماكن غير متوقعة لنستمد منها القوة. حدا يقول لي بلا فلسفة please، حدا يقول لي بلا فلسفة. أنا اللي ما بيعرفوا يبرني جمالكم ولذاذتكم، اللي ما بيعرفوا إنه إذا كل أغنية بتكون مو لإلي انتو حتحضروا 26,000 واحد، لأنه انتو بتتابعوني لأنه أنا عبود، مو لأنه أنا صاحب يا ليل ويا العين وصبرا وين ودوالي وخدني وبفديكي وسميتك سما. أحا كم hit عامل هالسنة أنا؟ والله إني قوي، بس انتو أقوى. هيا يا علوش. بالدنيا كلها، لأنه يعني إلي تأثير عليكم لذيذ وإيجابي وحمادة بلبن. أنا بالنسبة لإلي ضبط النت شو الحال؟ مش الحال، مش الحال. تعليقة النت عندي حقها 18 19 20 21 22 23 24 25 26. بتعليقة نت بهر 9000 بني آدم من ال live عندي. رجعوا ورجع الانترنت. بدي احكي موضوع مهم، بدنا نتناقش بموضوع مهم مع بعض. أحبك، موت فيكم. حدا بوعى بحربة؟ شو هو الموضوع؟ بدي أخبركم شي بس ما تقولوا لحدا، خلوه بيناتنا. أنا بعد التفكير والتدقيق والتركيز والتفحيص وكل الدراسات اللي عملتها، قررت إنه أنا بدي صارحكم بهذا الموضوع. أنا صلاح فنان شاب، خلص ما بقى في خبي. أنا صلاح فنان شاب ورجل خارق، بس انتو ما بتعرفوا. بدكم scoop؟ ما في scoop، ما في شي هالفترة. لا شاهد فضيحة الشامي ولا الشامي عامل ايه، ما في شي. قمة بالرواق والسلاسة واللذاذة، وننزل اغاني بتروح viral، بس ما في شي. فكرتوني حقول على الجواز. عم حقراء بدل ما تفرحوا لي. حقراء، شو تساوي معكم أنا؟ هل عندكم علم انه انا هلا لهلا مرضان من حفلة سويد؟ يعني انا كنت شوفي نجمك ماما، هي تقال امان امان، بس لانه انا بدي بحربة ومسكر انفي كنت عم بقول ابان ابان، يعني ما في شي، مسكر مخي اساسا من كتر البرد. كيف عايشين هيك انتو؟ لا لا عن جد عن جد انا بدي صارحكم عن جد، يعني لازم لكم هاي المعلومة اللي كتير مهمة. اخدت وقت كتير وصار لازم تعرفوه، انه انا لهلا ما عملت شي بالفن، وانه جايتكم غنية تكسر الدنيا، انه بدنا نعمل جوائز كتير مهمة هاي السنة، وانه دام عندي الحمادات حنفرم البشرية. بس ما لازم استخدم المصطلحات، لانه اخر مرة قلنا جاهزين للمجزرة قام ولعت الحرب. خلص ما بدنا نولع حرب، ما بدنا نعمل ولا اي شي، انه بدنا ننزل غنية وتضرب بس روق. صدقا صدقا اغنية الدكتور اذا مش اجمل فمن اجمل ما عملت موسيقى بحياتي. سربنا. بركي السبت، السبت بسرب لكم. بدي صارحكم بشي كمان مهم. حالي عم نلعب الصراحة ريس. كيف خطر على بالك تسمي الأغنية دكتور؟ بس ما بتعرف. شو أكتر أغنية بتحبها من أغانيك رد؟ هلأ حاليا بعتقد إنه دكتور. عبود ايدك صارت مطلوبة للزواج من نص القارة. فايتين على فخ ريس، ما بيعرفوا شو القصة. طب يا حبيبي أنا حمادات، مين اللي بيقبروني أنا؟ الحمادات. مين أكبر جمهور بالمنطقة وبالبشرية وبالكوكب كلياته؟ الحمادات. مين اللي بيكسروا الدنيا بالحفلات؟ وبنعمل حفلات المدينة بتحكي فيها والبلد بتحكي فيها. الحمادات. كل الفنانين بيعملوا غنية وبيزتوه، بس الجمهور اللي بيولع الدنيا. مين اللي عم بيولع الدنيا؟ الحمادات. لك أنا بموت عليكم. انت بتحب متابعينك، انا بموت على متابعيني طبعا. شامي بعرف شخص بيشبهك كتير، ريس نص التيك توك وال social media هالايام صارت بتشبهني صورة، مش حتفاجئ هلا، مش حتفاجئ، ما فيك تفاجئ. قول اسمي، اسمي. بعرف اني صاير سئيل، آسف. ما رح تجي المغرب؟ بلا والله لا اجي المغرب، تونس والجزائر وليبيا، السعودية والكويت ومصر، كل مكان. هاي ما ما تقلبوها اقول اسمي، اسألوني اسئلة مهمة. مين عم يدق التون؟ شو دخلك؟ تعيش معي. يا سلام، عم دق توم، عم بعمل دجاج على بطاطا. خلص صورتكم اياها. بعرفكم شفتوا فنان بيفتح live حاطط بجيبته حاطط طاقية، في مين عم بدق التوم؟ بدكم اكتر من هيك قرب وحقيقة طيب ورواق ولذاذة؟ بالله عليكم، في حدا بيحبكم قدي طيب؟ بدي اخبركم سر، كبرايين أدمية، طايم كبرة أدمية. يعني إذا وقفت ونطيت مكان عالي بطير كتير سهيلة. ما تعيدها بس والله ما تعيدها، حختصر. ماما أنا صاير غليظ بعرف، بس ما عم بقدر أسيطر على غلاظتي، وكمان خشمي كبران وعدنية كبرانين. أنا هيك اجتهاد شخصي تعبت عليهم صراحة. عيد ميلادي قرب، شو حتهديني؟ أنا بدي أخبركم شي، خلص نحن لازم نترك. لك اي والله انفي كبران، جد انفي كبران. امورك لايقة شكلي. طيب تخيل حالك تكون number 1 على Billboard Arabia، وعندك ناس بتحبك وجمهور لذيذ هيك وبتمزح معه وعيلة كبيرة، ليش ما بدي اكون مبسوط لك اخوي؟ تخيل تكون بهالسآلة وفي ناس تحبك. طيب ما في منها هي بالحياة. طيب تصير بس مع الشامي خلصت. شقت فنان يتنمر على نفسه، مشان ما تنمروا علي. بدل ما ترفعوا لي معنوياتي وتحمسوني الغنية الجاية، تنمروا على أنفي، تنمروا على أداني. أخوي أنت وياه، أخوي. شاهد جمهور الشامي ينعته بالغليظ. انقلاب على الشام. ليش صاير ثقيل؟ Good question. صراحة انه ما في حدا اتسأل عليها الايام غيركم. ايه ليل. بشرتك احسن من حياتي. بدها شغل حياتك ريس. لك الحمادات، والله انك حلو رغم انه ادنيك كبار. بالفترة التنمر. سيد الشامي يتحجب على ال live. أنفك طبيعي ولا اجتهاد شخصي؟ تعبت عليه صراحة يا جماعة. أنا حقسم لكم إياه. أنا حزين بالأغاني، بعبر عن حزني بالأغاني، مش دايما، بس أنا فرفوش بالحياة. والله أنا إنسان فرفوش، جربوني. كلي طاقة وإيجابية وشغف، انشغف ايه، وطاقة، طاقة ولا شباك. وحياة أمي ما عديتها، اقسم بالله اخر وحدة اليوم، اخر نكتة ثقيلة، اقسمت بالله. خليكن عادي. بس انا مش بدي اخبركم عن الجانب الاخر من حياتي. حزان حزان يا جماعة. لابس اسود حي وانا لسه حي؟ ما هو لانك لسه حي. لابس اسود لانك لسه حي. عم تنمر علي كنت قبل شوي، تنمر علي ضيعت، بس تحمست، بس ما بقى اتحمس.